ሕልፍ ክብል ኢላ ዝተግተግሲ ሰላጣ ሰሪሓ ዳበልዐት ርእያ ማለት እዩ። ኣነ ለይዛ ሃምና ጥንስ ተቃሕውልኒ ዋኣጋ ወላ ጥዑምቲ እያ ኣሰራርሓ ዛው ኢለ ኩሉ ሃምትናታ ኣሰራርሓ እኳ ኣይሰራሕኽወይዋ ጥራሕ ድንሽና ቃርያት ኮሚደረ ሽንጉርቲ የገብረሉ እሳ ግን እንቁላሊሕ ጥቕጥቕለ ገይራትሎ ኣቮካዶ ገይራትሎ ኣነ ብዘጋጣሚ እንቋቑሖ ጥቕጥቕ ስለለይፈትዮ እዘን ድፈትወን ኣብዛ ኣቕሪበየን خات فرخات من أخاتهم دنيش لطقطق هاي طقطق كي مثلا كان ولا طز كيتو لا خاول طز كيتو لا دنيشن طقطق يعني بما يتكوس أو كوميدار لان إشتن خاتفة تنقاري عليه تنشنقرت لخاتات فين عاوز نكون إشتن ين مخنيات الحان ترسين كاو ذاتهم أكي بابيلة عاوش حانة يمس جوارخو أضطر لخات فيني إيش نقولت له أشحن أكوين نأخذ زي بزوان تاكل شفت طلوا الليمون أو زي زيتون نساتون زي زيت ويرا اللي خنتوله بعدنا زيت ويرا يبهال بزعادة زي زيتون يبهال نساتون جورا بلا كاولله نعناع نسنس سابيله صار من كمان بلان إشتن نسنس سابيله طعميو جين خودي لك دن هم زعين السلطة أولي خاصة طعمي لخودك كوا حفت خاتم الزجورا بلا ما كان بيني أنا ورقاتامي هم صراحة بالعق قنجيو جنسا انقلالي طقطقلا غيراتلو إذا أفكادو لغيراتلو أنا ذاتهم دقي ما يفوتومي زرو زرو طعمي يو طعم زقطامي جمرة قليليو